السلام خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم اخبار المشاهير. الا كنتو كتشاهدوا القناة لاول مرة فما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش توصلوا ديما بجديد القناة. لايك للفيديو فضلا وليس امرا، وتعاليقكم بخصوص الموضوع اعتقال يوتيوبرز ندى حسي، فخليكم معايا باش تعرفوا التفاصيل. تناقلت صفحات عبر منصات التواصل الاجتماعي خلال الساعات الماضية خبر اعتقال اليوتيوبرز المثيرة للجدل ندى حسي من طرف المصالح الأمنية. وأكد زوج المؤثرة المغربية ندى حسي خبر اعتقالها في مقطع فيديو تم تداوله عبر صفحات المشاهير بموقع التواصل الاجتماعي انستغرام. وقال الزوج ندى حسي كتشفاو فيها، ديروا غير بوجه بنتها الصغيرة، وندى ما دايرة والو، هادشي قريب غادي يسالي، محنة وغدوز. ولم يكشف زوج ندى حسي في مقطع الفيديو سبب اعتقالها من طرف المصالح الأمنية بجانب بعض المؤثرين عبر مواقع التواصل الاجتماعي. فكما سمعتوا اخوتي فخبر اعتقال ندى حسي خبر صحيح، فندى حسي تعتقلت هي والزوج السابق ديالها نزار، وكذلك الزاكي اللي كتقول هو اب الابنه ديالها. فهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على المشاهدة، الى اللقاء مع فيديو قادم ان شاء الله.